عيني رشا، تسمعيني؟ نعم عمو، موجودة. okay خاله، راح تتزوج وتقول لي عمو. زين، اسمع الصيغة جيدا حتى تجاوبين عليها وهنا شهود. يا رشا رعد، هل تقبلين بنور محمد زوجا لك على سنة الله ورسوله؟ فإذا كنت موافقة فقولي نعم. ايش فيها؟ لا لا، ما بيها شيء، عادي. عادي عمو عادي، يعني البنات ما يقولن نعم من اول مرة لين يستحانوا من هالسوالف. طبيعية، ما حاضر عقد؟ لا. زين، رشا تسمعيني؟ نعم أسمعك. زين، يا رشا رعد، هل تقبلين بنور محمد زوجا لك على سنة الله ورسوله؟ فإذا وافقت فقولي نعم. شكو؟ لا لا، عادي عادي، لا يظل بالك، عادي، لا تقلق. ماكو بعض النسوان الا 3 مرات يلا. مو تقول لك عيب قدام الزلمة جاوب قبل نعم، ما يصير يعني. هم شوية ثقل، فمو بس انا اقول لك انه بالثالثة يقولن هاي ما بيها قد مجرب، بالثالثة يقولن ما بيها مجال. وجهه نظر فضها شيخنا. مو قلت لك ضايق راح يطلع يدخن طبعا هسه ادري بيه. عين رشا تسمعيني؟ نعم أسمعك. ايش حالاتها التغطية عندها كلش full. ايه. يا رشا رعد، هل تقبلين بنور محمد زوجا لك على سنة الله ورسوله؟ فإذا كنت موافقة فقولي نعم. قالت نعم، يمكن قال. ما سمعت. لا قال. شيخنا شو صار؟ أنا 3 مرات، شو خوفتني. لا لا لا، عادي عادي، هي انا سامع انه يصير عيني رشا، اكو واحد يمك؟ اذا يمك هذني عيني النسوان اللي يم رشا الله يخليكم لا تقولون مو شنو هن يقرن براسه. يقول لا بعد ثقلي عليه، هاي يصير هواي طبعا، ويأذن ذني عيني النسوان واخرا شوية من رشا الله يخليكم، خلاص ثقلت، ها ثقلت علينا خلاص، بعد 3 مرات بعد ماكو وقت، خلاص. يلا. تطمن، انا هاي تجربتي وخبرتي هسه راح تقول نعم. ما يلا بي. ان شاء الله. عيني رشا تسمعيني؟ نعم أسمعك. حالات الصوت، الله الله. يا رشا رعد. نعم. شنو يا هل يمك انت جاي يقول هي؟ العفو. يا رشا رعد، هل تقبلين بنور محمد زوجا لك؟ فإذا كنت موافقة فقولي نعم. أقول لك خاف ذني راحن ما موجودات، عيني رشا موجودة؟ موجودة موجودة. إيه لا عاد ايش بيك؟ مو قلنا هاي بعد شنو جاي يصير بالضبط؟ رشا بس رعد راح اطلق امك ترى فضينا. لا لا عمي لا تطلق، خلاص نصبر وياها، بس ما ادري انا هاي اول مرة تصير لي 4 مرات. يلا عيني يلا. انت متاكد هاي نفس المتفق وياها الزواج؟ اي اي شيخنا اي. ايه هو. خلاص خلاص، هاي لا تفضح البنية هسه خلاص. عيني رشا تسمعيني؟ نعم اسمعك. تشبيهك. إي ليش هاي؟ يا عيني رشا سمعيني، ها خلاص هاي الموافقة. يا رشا رعد، هل تقبلين بنور محمد زوجا لك؟ فإذا كنت موافقة فقولي نعم. راح اصعد لهم بالعقال. لا هذا الحكي لا، لا، لا. لا هذا الحكي ما يفيد. شنو الحكي هذا؟ على كيفك. لو تقولي لو تقول نعم لو اطلع، ترى هذا مو حكي هذا. على كيفك شيخنا، يجوز ما مقتنع برباط العريس. تعال. شو تعرف ما يصير هيجي. رشا رشا رشا، شو القضية؟ صدق كذب؟ مو طاحت رجلينا تقولي نعم. طاحت رجلينا واعصابنا احترقت. عيني رشا تسمعيني؟ نعم اسمعك. اي لا ايش بيك؟ ما قلت نعم، ما تقولي نعم ايش بيك؟ يلا رشا يلا، عيني الشيخ راح ينجلط ترى. يلا بنيتي يلا توكلي بالله. هاي اخر مرة. ايه تفضل. هذا اخر chance. تفضل ان شاء الله. رشا تسمعيني؟ اسمعك. ها راح انجلط والله. تحمل تحمل شيخ. يلا ما دام اكو تغطيه هاي يا رشا رعد، هل تقبلين ب لا يا بي هذا يا ما يخالف. 2001. يا رشا تسمعيني؟ نعم اسمعك. هي تبقى انت تضغطنا يعني هي يا رشا رعد، هل تقبلين بنور محمد زوجا لك؟ فاذا كنت موافقة فقولي نعم. لا صاعد لهن انا هذا الحكي. لا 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 صاعد لهن ما لا، تقول لا، لا. شيخنا، شيخ، ترى الصبر. خلاص فضت هاي. الصبر حلو. ماكو صبر حلو. سمعيني لا لا. اسمعك. إيه، لا مش بيك، مش بيك. يا صخام، هل تقبلين بصخام زوجا لك؟ خافتوا غاصبيها على الزواج. قولي نعم. انا منك ابطل والله. قولي نعم، اي yes، اي شيء. ادري نبات هنا اليوم، تردين الولد لو لا؟ يا رشا بترعد فشلتينا. يا رشا فقولي نعم. شو شباب انا اترخص ان شاء الله، عود من تقنعون البنية تسهيل الله عود. شيخنا انا ما صدقت اهلها وافقوا، يعني شيخنا. بس هي ما موافقه، صار لي ساعتين اريد الموافقة مالتها ما موافقه، ما هسه انت مو قلت من البداية تعرف تخجل البنيه، بس آخر يا اخر مرة انا راح اروح، هذا الدفتر عندكم، اذا وافقت عود يلا. اخر مرة. هاي الخاطر الحجي. اشكرك. بس هات صبر وياها، ديروا بالكم عليه. ما يخالف. عيني رشا تسمعيني؟ نعم أسمعك. انا ما لما تقول اسمعك. يلا بنيتي خلاص، وهذا اخر بقى. اذا ماكو بعد انا اتوكل على الله. يا رشا بنت رعد، هل تقبلين بنور محمد زوجا لك؟ فاذا كنت موافقة فقولي نعم. نعم. لا لا. العفو شيخ، ما سمعتك شنو قلت، فقلت لك نعم بعدني ما مجاوبة. يعني هاي النعم يعني مو مال موافقة. لا بعدني ما مجاوبة، ما انتبهت. ها لا ده انا اتوكل عود ان شاء الله، من تردين تقولين نعم عود دروحي. شيخنا لا لا. شيخنا اخر مرة، شيخنا اخر مرة. رشا بنت رعد، الله لا يوفق لابوك.